فاطمة، انا اعتذر منك، كلش اعتذر. يعني انت من طردتيني من الغرفة انا ما قدرت انام، لذلك رحت سهرت وحدي. بصراحة سكرت. من رجعت طلعوا لي ثلاث شباب، ضربوني، باقوا فلوسي، باقوا ساعتي وهوياتي، وحتى عدم التعرض العسكري مالتي باقوه. وانا اصلا يعني طلعت من وراك، لذلك رجعت مثل مخبل وما اشوف بعيني، وفرغت حركتي بيك. انا كلش اسف فاطمة، سامحيني فاطمة. الله يخليك لا تقولين الحجي، والله يبطلني، ولا تقولين لاخوتك. عباس اذا عرف يمكن يقتلني خلاص. الله يخليك. هو هذا الخايف منه؟ ما اقول لهم بشرط. تدللين. ما تتقرب مني، أنا أتنقص من واحد مثلك وما أعتبرك زوجي، تحرم علي إلى يوم الدين. فاطمة جاي تحكي، شو أقول لأهلك؟ شو نقول لأبوك؟ ما تقول لهم شيء، مو ضروري أي واحد يعرف. بس أنا أحبك. متفقين لو لا؟ موافق، مثل ما تردين. اخذ هدومك واطلع من غرفتي، بدي اكمل صلاتي.